وبركاته حبيباتي أحبائي، نتمنى تكونوا مليح ويكونوا بخير وعلى صحة جيدة إن شاء الله يا ربي. أنا اليوم غادي ندير الحشا، des côtelettes marinées dans le four. Voilà حبيباتي، لهنايا هاد les côtelettes عندي spécial، مانيش عارفه كاع الناس ديرها ولا لا، mais après كاع الناس يقولوا لك les côtelettes نعرفوا نديروهم صح. انا بغيت نقسم معكم كي ندير les côtelettes تاع نعيمه. Voilà، لهنايا راني درت 3 cuillères تاع la moutarde، ودرت فيها الحرور، درت فيها شوية كمون، درت فيها الزعتر، درت فيها 3 تاع نصاص تاع الثوم حكيتهم، je l'ai râpé، ودرت الرند، وخلطت كاع هذاك في زوج مغارف تاع الزيت، وخلطت كاع مليح، ودخلت كيما نقولوا طليت bien. ما ديري لا دهان ما ديري والو، parce que هذا غادي الشحم تاعها كاع غادي يذوب. طليتهم كاع في je l'ai mariné partout partout partout. وهنايا درت من تحت، درت البصله، البصله قطعتها وحطيت البصله كاع من تحت. دوك من البصله تطلق الماء تاعها، تطلق واحد البنه فيها. Voilà، وهنايا درت ال papier cellophane، وتزيدي ال papier من الفوق باش يطيب bien، باش يطيب مع هذاك يدير كيف la vapeur، ويجي مشوي ويجي يذوب في الفم. والله البنات يجي هايل، يجي يذوب في الفم، يجي هايل هايل هايل. وغادي نديرهم مع الروز، دوك نديرهم الروز معاهم هنايا حبيباتي. Voilà، هنايا نغطوه كاع بالالومنيوم وندخلوه في ال four على مدة 50 دقيقة و 140 degrés في ال four و50 دقيقة ونرجع لكم. بقوا معايا. ندخلو في ال four على 140 درجة ونخلو. سلام، عاودت رجعت لكم. Voilà، كيما قلت لكم les côtelettes راهم طابو. بغاو الولادي، ما بغاوش الروز، بدلت، درت لهم les patatos، درت لهم les patatos وجدت لهم. Voilà la table وجدتها لهم، ils vont se régaler. هادي une petite salade درتها لهم في هذا. Voilà، وجدت لهم la table comme d'habitude. هذه هنايا هي la sauce algérienne، sauce blanche ولا موطارد باش ياكلوها مع. Voilà حبايبي، هذه طاولة وليداتي باش ياكلوا، وهذه هنايا درت لهم الخبز. Voilà الخبز لهنا، et comme ça يفرحوا وياكلوا ويحسوا روحهم dans un restaurant comme il a dit mon fils. Voilà حبيباتي، je vous fais un gros bisou. À bientôt إن شاء الله sur une nouvelle vidéo. Bisous حبايبي.